نجحت تجربة إقلاع الطائرة السعودية الأوكرانية AN 132 بقيادة الطيار السعودي اللواء متقاعد محمد الغامدي. يذكر أن الطائرة أنتجت في السعودية، وشارك في إنتاجها أكثر من 50 مهندسا سعوديا من مختلف التخصصات من مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية. ويمكن لجميع القطاعات مثل القوات الجوية والطيران المدني والإسعاف الطبي والطيران البحري والإنزال المظلي والاستطلاع الاستفادة من خدمات الطائرة.